نحمده ونصلي على رسوله الكريم. إخوتنا وأخواتنا في فلسطين الدامية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن اجتمعنا هاهنا كي نحيي إخواننا الفلسطينيين المرابطين في الأرض المقدسة ومسجدها المبارك على وقفتهم النبيلة في وجه أعداء الله المفسدين الذين حاولوا تدنيسه. ونؤكد للشعب الفلسطيني إننا في باكستان نقف إلى جانبهم قلبا وقالبا كوقوفنا إلى جانب الحرمين الشريفين، ولن نسمح بالاعتداء عليها بحال من الأحوال. وإننا نعتبر الدفاع عن المسجد الأقصى وتحريره والتضحية من أجله فرض وواجب على جميع المسلمين، ولا يكتمل إيمان مسلم إلا بحبه والشوق إلى زيارته وذبح ما يحيط به من أخطار وما يتعرض له من انتهاكات. وهذا الواجب الديني هو أسوة لإيماننا. استمعوا أيها الإخوة الفلسطينيون، أنتم على بالنا دائما ولستم وحدكم، بل إن شباب جمعية علماء الإسلام باكستان وأعضاءها وقادتها كلهم واقفون معكم جنبا بجنب وقدما بقدم في نوازل نزلت بكم. ولا جرم أن إسرائيل الواغلة سوف يحاسب يوما وتذهب ريحها إن شاء الله العظيم. ومن هذه المنصة نظهر للعالم أجمع بأن العدوان الإسرائيلي على المسجد الأقصى المبارك القبلة الأولى للمسلمين ومصرى نبينا عليه الصلاة والسلام والتعدي على المؤمنين المرابطين فيه على يد الاحتلال الصهيوني القذر هو عدوان على الأمة الإسلامية بأسرها واستخفاف بمقدسات المسلمين جمعاء. وفي هذا المنطلق نعتبر أن الصمت المطلق عن تنديد واستنكار في كل ما يجري في المقدسات الإسلامية وفي أهم قضاياها وخاصة